صباح الخير، صباح الخير، كي راكم؟ اخباركم؟ Oui, oui. Tiens, tu fais rien. كي راكم؟ Ça va petite؟ لاباس شوية؟ اليوم رحنا نطير لل jardin الحشيش، راني شابة. شوف شاني لابسة، شوف شوفوا شاني لابسة، شوف كي تجي عليا. شوف انا البدعية تجي عليا، سمعوا سمعوا، البدعية تجي عليا، السروال يجي عليا، la tenue travail والكاسكيطة تجي عليا، انا كلشي يجي عليا. انا علاه؟ من عند ربي، من عند ربي، من عند ربي. زينة كلشي يجي عليا. قعدوا معايا نروح نجيب الاخر. اليوم الخدمة. انا قلت لكم بلي غادي نخدم هذاك العام، قلت لكم راح نقلبها خدمة، ما امنتونيش. انا نهضر غير خطره 11 20 ويعطيه. هارون دخلت ليك خويا ثاني مدخلاته. كراكي غاية الشيخة وانت يا كراكة عمري. Ça va صويا؟ راح نقلع الحشيش لابسه البوط مانوفري تاع الصح بصوالحه. هارون تاه توبة، تاع شو توبة اختي؟ حنا ما غاديش نتوبو دروك. ايوا قارعوا قارعوا، ما كنت عارفه شوية، ما عسكرتهمش بزاف، بشوية عليا. ها je vais couper ال gazon. كتشوفوا فيا؟ ما كنتش تشوفوني؟ لا راني نشوف في روحي صايب. قالوا قالوا نجيبكم منا خير، هاني ما كنت تشوفوا والو، نجيبكم منا. كاميرا غادي تولي en face البابا، ما تبانوش. جا معاك الباط يهضر في الشبابه، انا كلشي يجي عليا من عند ربي. من عند ربي كلشي يجي عليا. انا علاه؟ قارعوا صبروا. ريموشة والفلاحة. انا قلت لكم ذاك النهار، قلت لكم انتم ما تامنونيش، قلت لكم كي يجي الحمان انا نخدم، انا trabajo، ما كاش كيفاه. ريحة الحشيش. راني مدابزة عيانة وخيوطاتي. وين هادي؟ عيطوا لي نخدم في واحد الدوار. هادي في داري صارت عاري. واش ديري؟ نقلع في الحشيش عمري. مازال ما تكملي. منا قلعت شوية، باقي لي من هيه، خاصني نرفد هادي، ما على باليش كي نقلعها، خاص يشدوها عليا. خاصني نقلع من، وخاصني نقلع من، خاصني نرفد هادي اللي ملهيه. صبروا تشوفوا نقلع هادي من، نقلع من الحشيش. ايوا وعند القنوطه خاصني نقلع بلا كي يقول لها هادي اللي تقلع. هذيك الصابه ولا الماصه ولا كيقولوا لها، هذا ما كنلاقيليش بزاف. طالعي ماكو بعاد، ما على باليش راكم تشوفوا فيا. راني بلاصي les AirPods، normalement كنتو تسمعوا فيا quand même. ما باقيش بزاف نديكم. شريت عزوجتي جابت لي وحده الورد، صبرت نبلوكي وحده. بوها ميرسي نادية، merci ma chérie، t'es un amour، merci حبيبتي. و c'est vrai والله شي اللي قلتيه عندك الصح. شوفي برك les commentaires تفهمي. من النعناع من كاع ما نخرج. Non, Kayla, il faut pas mettre le sable par terre. Ah, d'accord. D'accord. خاصني نديبلاسي ترامبولين. الساعة du coup الساعة شفت واحد ال commentaire يقولوا لي، واحد ال commentaire شفته كتبوا لي أنا من الجيش، تحية كبيرة للجيش. شفت الساعة un commentaire والله ça me fait plaisir. جاردة يعيف، معليش عمري، على بالك سكنتي في أوروبا تضربي عليها القلال حبيبتي، بخدمتك وبال salaire تاعك وما تسويهاش عزيزتي، هذه برك نقولها لك. انا ام مقلشه ولادي، متهليه فيهم عمري، ما مجمعاش في اللايفات نعس في فلانه وفي فلانه. انا ام عندي الوقت لوليداتي، وانتي موتي بتحرحيره عزيزتي، ما كيش قادرة عمري، حتى la tenue travail جات عليا، موتي بالقنطاق، موتي كحليله لالاك، كحليله لالاك خدامه بصوالحها، موتي قعدي تكحلي، انتي غير كحلي، نسحقك غير تكحلي عمري، ما تبوجيش منا، قعدي غير تكحلي. قال دوك نجيب الصابه ولا ماصه ولا تيقولوا جدها هذيك، هيا وين نقلع منا. عندي شوية تاع الحشيش. عندي النعناع مانيش باغي نخرب فيه. خاصني الاخر وراها تاع القنوته، ما نقدرش نقلع بال ماشي تجي عليا بالطبع عسكر وافتخر، تجي عليا كاش كيفاه. ها عندكم معايا. ميرسي مجيد، ربي يخليك، ميرسي. جي عليك حجي انا موح. هنا نقلع هذوك القنوته هنايا باش نقية. نقلع من الجدره نعطي الجدة. فوالا انا شيخي علمني كيفاش نخدم، شيخي عنده jardin. من الصاي باقي ملهي. هذه تاع هذه تاع الشجرة، خليها شابه هذه. هذه هنا وين باقي؟ في الحق انا نقع عليا الخطرة اللي فاتت، كان خاص غير شوية حشيش نقلع في الوسط parce que خفت سيرين تمشي لي بالحفا. Merci pour les étoiles، merci ما شفتش، merci merci ربي يخليك. ما عرفتش شكون بصح merci beaucoup. هاكا نقلعها من الجدرة. عباكم صاي يجي الحمان هذاك الحشيش يقوى يفيع. نعيط الراجل نكوموندي اليوم، ما كان لا نهار ماكله لا والو، نكوموندي. ايا نروح نقطع les fruits اللي عندي. هاكا قلعت هذوك الحشيشات هذوك الكبار. انا حاسبتكم راكم من هنا، نسيت بلي درتكم هنا من الجدره. خصو يكبروا دوك الجدرات تزيد تعرض. باقي لي من هي قارعوا الترومبولين بلاصتها parce que ça y est الاخر تملهيه. خرج عليك البوط. ربي يعاونك. ميرسي ميرا، نورا بيكم همسة. ميرسي عمري. ميرسي les filles، ربي يحفظكم. يا ما وريت لكم شا جابت لي عزوجتي. طالع دوك نوريكم. طالع نوريكم شا جابت لي عزوجتي. هيا شوفوا واش جابت لي زوجتي. راحت شرات les fleurs. Bon، راح شيخي يشري الصوالح تاع الفلاحة et tout. هيا شوفوا البنات جابت لي عزوجتي، شوفوا شحال شباب، يهبل يهبل يهبل. هي شراته تاعها بصح ما فيهش الورد، قالت لي بغيتك تشري، شريته لك بالورد باش تشوفيه كي يجي داير. وشرات لي هادو، راح هذه قالت لي خاصها pot كبير، راح نشري لها pot كبير. وهادو قالت لي خاصهم تاني des pots. شوفوا البنات، راكم تشوفوا هذا الحبق تاعي، تقول راجل. C'est normal عمري، في الغربة تتعلمي كلشي ديري. هذا تاعي اللي شريته الخطرة اللي فاتت، كاين الاحمر وكاين الاخر، هما يفتحوا منه. تشوفوا هذا يفكرني بالبلاد البنات، هذا نموت عليه، يفكرني بريحه البلاد، تفكر نفكر وين كنت ساكنة et tout. راح نقلع هاد الخرز اللي هنايا، نحطكم هنا نوريكم super. صاي كملتي؟ لا باقي غير شوية هنايا، ما باقيش بزاف. يا عندكم support تاعي فيه رتيله، شوف فوق toile d'araignée. Hop، شفتوا كنت محمية. PC تاعك راه مقطع تاع خدمة عمري، normal كاع مقطع عادي جدا في بلدي عمري. شفتي غير البيستي، ما شفتيش حاجة واحدة اخرى. هذا تاع ولدي اللي رقدت فيها غسلتها له. Oui, tu peux maintenant. Faut enlever les baskets, Kayla. هذه صاي ما نسحقهاش، واقيلا غادي نقيسها. انا سبعين نجمعها فيها ما تجيش غوز. انا الحشيش نخاف منه البنات، الحشيش jardin تاعي كبير تقداه، الحشيش يجيب الفاعي، فهمتوا؟ على ديك خاصني نقضي عليه surtout في السخانه. بعد نوزن روحي شحال راني نشوف شحال خسرت من calories اليوم في هذه السخانه. شو كي غاية الواحد يكون عنده jardin في الدار، شغل تلهاي تلهاي، ما تجمعيش غير النميمة في سلفتك في حماتك في عزوجتك. تلهاي شوية مليح، خدمة مليحة، تنقصي شوية تولي دايرة كي البرميل. ابخي انا طويلة في الحق كاع الناس من ما تبانش عليا، تبان عليك غير انتيا. كنت تسمعوا الكسارة طودو خدموا. نقلع هاد الجدرات. قولي وحده الراس خطرات نزرع ال jardin تاعي كاع نعناع. نموت على النعناع. بابا قال لي جيبي لي معاك بخور تاع النعناع، زريعه تاع النعناع تنشيلها نبغيكم. Voilà. بالعمي جدرة خرجت تحت la dalle بالعمي. أمينة حطي الآخر، حطي ليمونات وكاع كاين فريجيدير باردة. كتسمعي فيا؟ قاعد ما كطرش. راه كاين الماء تاني الا ما تبغيش تشربي غازول. شوفي غاية، شوف قال لك الهضرة والمغزل. ربي يعاونك. ميرسي ام باديس، غير قتلتيني بالضحك. روحي رانك روحي. انا على بالك ليا الشرف لو كان تكومباريني بساميه شاويه. فحله فحله البنات، فحله والله غير فحله ومرة ونص. ليا الشرف كي تكومباريني بها. ولا في الخارج مزينين بالقصب، هنا مبلعين، هما ما يغعروش، هما هنا بيناتهم. هذه كيش دايرين هنايا، شوفي راكي تشوفي هذه عند الجوارين، شوفي اش دايرين، دايرين هذه بيني وبين الجار، هذه الحديدة، هذه الحديدة، هذه هو دارها الجار، هو دارها منا، وانا غطيت ملهي بيني وبين جاري ملهي، راني مغطيه كي تشوفي هذيك، انا راني مغطيه بيني وبين جاري ملهي، انا غطيت عزيزتي، انا نغطي اختي. انا نغطي حبيبتي، انا كون نجبر ملهي ونزيد نغطي، بصح ملي كاينش جار، كاين شجار ملهي. صاي ما باقيليش، باقي لي ملهي عند الباب شوية، هي ولا محشيشي. نعيط لراجلي نقول له الاخر، نعيط لراجلي نقول له هي الاخرني يجيب لي الماكلة، parce que ما راحش نطيب فما انا. قودي لساميه معليش، سميها كيما تبغي، نبغيها نموت عليها، نموت على سامية، بغي ولا كرهي. وزعما ديروا اللي ديروا، ما عندكم ما تخلطوش بيني وبينها، غير كونك هانيه تضربي في روحك سيداتي. aller-retour وساميه نبغيها فحله اختي، مرا ونص، شاويه، عطيت شاويه خيمة الغرب عزيزتي، حقيقة نقولها نبغيها اختي. علاه تبغوا المشاكل بين صحاب اللي عندهم les pages، تموتوا على المشاكل. شكون صحاب النميمة؟ ها نتوما. Oui روحي نور جيبي لها شنقلتها راهي فوق في اللي تاعها، parce que طلعت رقدت بيها. تموتوا على صحاب الفتنة، تموتوا عباكم نتوما، عذابكم عند الله شديد شديد، عذابكم عند الله صحاب الفتنة. وجدوا رواحكم كاع التبرج تاعي وعذابك عند الله شديد حبيبتي. تحية الشاويه وين ما كانوا. حنا اختي روحي نقول لك، حنا ما عندناش هذيك تاع انا غرب نبغي صحاب الغرب وما نبغيش صحاب الشرق، لا حبيبتي، انا نبغي كاع الناس عمري، نبغي ناس الشرق ونبغي ناس الغرب. انت عندك حكه معاهم، انا ça me regarde pas عزيزتي، انا ما عنديش هاد العقلية حبيبتي، نبغي كاع الناس اختي، حتى وانسان يكرهني نبغيه، انا كيما هاك الزينة، كيما هاك حبيبتي. شوفي بغي الناس، بغي الناس من قلبك اختي، تشوفي وتشوفي تشوفي ربي شا يعطيك اختي، parce que نيتك زينة وتبغي الناس، بصح انت مدوده، يا ربي يعطيك دود على دود اختي، وتولي الفوحه تبدا لك من القنوت اللي فيك، وتروح لحياتك وتروح لعائلتك ولوليداتك ولراجلك وهي رايحة. بصح محرحرينا محرحرينا، راكو راكي قدامي بهذه في الراس. طيب ندخلها لك كيما نتقبك باش تتنفسي حتى من راسك، باه الدخان يخرج لك من راسك عمري، parce que محرحرين نتوما. ها حوجي حوجي منكم، لا اله الا الله محمد رسول الله منكم. يا لطيف، نتوما صحاب الفتنه. يوم زيا ما عشت. Non ماما non، ferme la fenêtre بنتي، ferme. بنتك راهي ترقب مع الطاقة، روحي لها. قلت لك نتوما صحاب الفتنه، مزيان ما عشتوا شي وقت الرسول صلى الله عليه وسلم، parce que كون عشتوا في وقتها كون بعتوه والله العظيم، ولا كون عشتوا في وقت الامير عبد القادر، يا حسرة اللي باعوا الامير عبد القادر مع السكري عمري كيفي، كون بعتوه اقسم بالله غير تبيعوه. نتوما اكبر منافقين هادو. bien sûr انا كي نهضر نهضر على هذيك الفئه، هذيك المريضه، هذيك الفئة المريضة اللي ماشي normal، يدخلوا غير بالفتنه، غير بتشراك الفم، غير بتشراك الفم، ما عندهمش حاجة في حياتهم، مخدومين تشراك الفم والفتنه. حنا رانا كاع بنات الجزائر عمري، كاع بنات الجزائر، حبه من حبه وكارهه من déjà. هالصبري هاني جاياتك، هاي عزوزتي فهمتي، هاي تشوفيني جاياتك. على بالي كنت تسمعوا فيا parce que ديتكم على les AirPods، راني لاصقه les AirPods في ودنيا، بغيتي ولا كرهي. روحي نوري لك باش نزيد نحكمك القنطه، القنطه نحكمها لك اليوم. اليوم القنطه نقضبها لك عمري، عارفيها القنطه نقضبها لك، ما تفهمي روحك لا كي رايحة ولا كي جاية. راه نيشان، قولوا لي شو لا راه نيشان، قولوا لي لا راه نيشان، الهلال راه نيشان والنجمه راهي نيشان، ياك راكي تشوفي في ال live راه نيشان. ها صاي قالت لي عزوجتي راه نيشان. ها هاكا القنطه نقضبها لك عمري، كي حاسبه بلاد بوك وحدك، بلادنا كاع عمري، حنا في الغربة وفحلات، ماشي في البلاد وعرات، في الغربة وفحلات اختي، موتي ولا كرهي، موتي ولا كرهي. ها في فرنسا ومعلقة علامي وما ناسياش اصلي وقاضبه، يقولها هذه كيسموها القادومه، وقاضبه القادومه. لو كان راكي قدامي نقدمك aller-retour بالقادومه، ونخدموا في ديارنا وما لاهينش للناس كيما لاهيين. لا انتي لاهيت لي حوجي كي نقرش la voix تاعي كاع ماشي الشابة، قارعوا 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 باش نرجع la voix تاعي شابه. حنا في ديارنا، لا مازال ماهيش شابه. مين فهمت على la voix تاعي كي نزيد ال volume ديراطا شوية، شا ندير؟ خاصني ما نزيدش ال volume، بصح كي ندير ما كاش عارفه نقدر نقص بها ال volume، بصح قرزيه كيما هكا مزعج. موتي بالقهره موتي، ربي يعطيك العافية اجمعين عمري، انا وياك ان شاء الله والسامعين، انا وياك والسامعين. ناس الزينة هما الناس المريضة غير خليهم لا عافية علينا، الله يقضي فيهم العافية هادوك. والناس الزينة اللي كيما كيفي الله يعطيهم العافية، هادوك خاص ربي يقضي فيهم العافية. هاكا بنتي يخضر نقي شنقلة ولادك، هاي معمرة الاخر، والله معمر غير البيدو والبيدو، خاف ما يخرج لي فار ولا هادو كاع نجبدهم باش نقي من انا نخاف، انا مستوسه هادو في الحق ولا. Ça c'est le drapeau de l'Algérie, oui. Tu sais que t'es algérienne? Hein? Hein? حق ابوها مين؟ ما يلقاش بنغلاديش. مين بوها؟ ما يلقاش هكا يقولوا؟ ما يلقاش تعرفي هاك. انت ما كاينش انت كايله، t'es moitié algérienne moitié malgache, mais beaucoup plus algérienne, d'accord? Faut pas dire que je suis de malgache, malgache. هي جزائرية. ها حي ها حي دخلت يدي عند الجار. يجي كلبها ياكلني. الصبر وك ولادها هرسوا لنا كلشي، هاد الولاد عندها واحد الولاد كلشي تهرس، ما خلت لي والو، هي في الحق خاطيها ولادها طايرين، دوك طيح عندهم ما نزيدش نشوفها غبرت. هذا الجافيل يا بنتي لبسوها البوط. شو لبسوها؟ شو لبسينها؟ شو Ça va? Hein maman, elle fait quoi؟ ها ماما تقلع الحشيش؟ ها ها طاحت عند الجارة، كنت عارفتها. يا تبرادي. هذا كاع نطيره parce que من عندي المجرى حاشاكم، وهذا المجرى البنات خطرات يخرج لي منها الفار، اللهم نقضي على والديها. هذا النعناع ما راحش نقلعه، انا قلت كاع ما يخرج ليش هنايا وخرج، الارض فيها الحجرة. راح نشري قابصه تاع gazon نفرش في البلايص اللي ما عنديش ال gazon، parce que اللي هي كنت دايرة la piscine الارض نشفت لي تاع بناتي، بصح تما راح نرجع la piscine تاع بناتي، راهي تما محطوطة من العام اللي فات، ما دخلتها ما والو، خليتها برا. هذا كاع نعناع. هذا حشيش par contre ماهوش نعناع. يا حوجي شقفت راسي. شقفت راسي. شفتو حنا نقلبها فلاحة. أنا نهار اللي جيت كنت باغي نخدم الفلاحة الشيلة، أنا نموت على الفلاحة. ها oui بنتي. ها بابي، ها هو راني ندير كيما بابي. شتي شي قالت لي؟ راني ندير كيما بابي نيشان هاكا. عندهم منا الارض ماشي niveau. هذا كاع خاصني نلمه، فهمتي؟ انا شي لمه. خاطر تقول لي وحده الراس خليه ينشف ونقدي فيه عود زلاميتي تقدا غاية لاباس. والله لا خفافه بالعمي، كان مشعرر، كان معمر حشيش. صبروا نقع شوية منه. حاولتي معاكم كملت، عارفه ما نخلوها بحالها، خليهم يعايروا عمري، نقصوا لي في الذنوب، خليهم ينقصوا لي في الذنوب حبيبتي. راكي تحشي في الحشيش، واه الحشيشه بزاف. صاي نقيت منها، باقي لي غير هادو اللي في القنوته هنايا، اللي في القنوته هادو اللي في هنا حدا ما نقدرش نفوت الطوندوز، صافي نقلعهم. ها فهمتي؟ On y va، وين باغي نروحو؟ قلت لها تقولي نروحو، وكيف نروحو؟ Voilà. هاكا ne calcule pas les mauvais commentaires. Mais non، خليهم، خليهم ينبحوا كي الكلاب نصيرة. À ton avis, on calcule les chiens؟ Non, on les calcule jamais ma chérie. ديروهم يعسونا، هذا مكان. Et les chiens, il faut pas les calculer non plus. Alors خليهم. غادي تقولي العليقه هذه. Voilà. هنايا عندي جدرة. Voilà. هنا ثاني. Voilà. اوه حالة والله. ما باقي لي غير قزة هنايا فقط. ما هبلتيش؟ الا لينا قضاء راه يهبل. ها لينا قضاء راه هبل. قولي عمري ما نهبلوش، حنا نهبلو، حنا نهبلو الناس اللي تشوفي هنا. سيبوس كي غاية علامة. علام بلادي عمري ما بغيتيش موتي بالقهرة. الناس ما راهيش تنتقد، راهي تعتبر اصحاب les faux comptes. علاش ما تحبوش اللي ينتقدك؟ لا حبيبتي غادي نفهمك عمري، كاين انتقاد اللي تصحي من نفسك، وكاين معايير عمري. كاين انتقاد وكاين المعايير. غادي نحوسك على كاش معايير وتشوفي. حفظك ايناس، حفظك عمري، عاند ولا تحسب، حفظك الزينة. غادي نحوس لك على المعايير. مش عارفه علي راكي تهضري هنايا، ما نعرفهاش حبيبتي. علم تاع الجزائر علاه زعما تاع بلادي عمري، ماهيش بلاد بوك وحدك، راهي بلادي عمري. كاين انتقاد اللي تصحي به روحك سيداتي، وكاين معايير كيما الاخت ريما. يعني كاين معايير كي شغل تقولك بهدلتو بينا، جوغ كي شغل اختها باينة تحشيها لك كاش immigré وما داكش. Parce que انا نشمكم نتوما اللي يحشيوها لكم الرجالة وما يدوكم، نشمكم تعرفوا نديتيكتيكم يا جدتكم. ماشي normal والله، ماشي normal. الناس شتو كل ما وحده دير live ياكلوها من بعد يبداو يعايروا. هذه الناس ماشي متربيه. ميمي اسمك يفكرني باسم صاحبتي الله يرحمها. الغيرة تهدر. Oui عمري c'est vrai. ديري block. والله نرسل عمري، نرسل. الحمير ما يقعدوش عندي حبيبتي، انا الحمير نجمع فوقهم باش نروح نجيبو الحليب، نجيب. وسختي الاعلام يا الخامجه، اعلامي عمري، اعلام بلادي موسخ باللي كيفك انتيا صاري يا صاريتا. الاعلام موسخ باللي كيفك انتيا، نتوما خنستو الاعلام ماشي انا. صاريتا انتي اللي خمشتي الاعلام، ما انايا بلادي حبيبتي موتي. نتحدى اي وحده في الغربة جايبه معاها اعلام. نتوما واقفين l'aéroport تتلف لكم تمشيه كي تجو خارجين من الجزائر رايحين لفرنسا، تتلف لك التمشيه parce que مشتاقة عمري، ماشي كيف كيف حبيبتي. الحاجة الاولى اللي درتها في كابتي حبيبتي اعلامي عمري، وبلادي بلاد الشهادة حبيبتي، ماشي راعيه كيما كيفك تهضر على بلادي كيما هكا. موتي اختي بالقهار، موتي. كاينه وحده الله يبارك كل ما ندير live تدخل تعس، راكي غاية لاباس تدي دوسيات، كل ما ندير live تدخل عيني دايما تطيح فيها. غير باش نقول لكم كي تدخلوا تعسوا امو حلوا les faux comptes ما تحشموش رواحكم. علامي الله غالب كلشي يجي عليا، حتى الاعلام حبيبتي تاع شهادة عزيزتي. 1.5 مليون شهيد حبيبتي على هذا الاعلام، مات عليه جدي الله يرحمه، وحارب عليه جدي يا حبيبتي. عندي جدي شهيد وجدي مشاهد، حاجي مجاهد مشاهد تقال. عندي جدي شهيد حبيبتي، وعندي جدي مجاهد حبيبتي. نهار اللي بغى يموت قال لهم ما نسامحكمش لو كان تروحوا تدوا دورو من الدولة، قال لهم ما نسامح parce que الدولة دارت خليهم يكحلوا. C'est vrai t'as raison، الدولة دارت لهم شغل خلصه تجازيهم اللي c'est vrai امين ولا t'as raison. قلت لكم دارت لهم خلصه هكا تجازيهم genre اللي après بلادهم ما لازمش قارعي الدولة تجازيك، يعني هذه بلادك راح تحير بي عليها et tout. Alors جدي انا قال لهم ما تدوش دورو، دورو ما تدوش، دورو ما تدوش. Oui راني en direct، دورو ما تدوش. علاه؟ علاه؟ Parce que يبغوا البلاد، ماشي كيما شي ناس جاهدوا ولادهم يدوا، ولاد ولادهم يدوا. لا حبيبتي، لا عمري، روحي سقسي علينا غاية لاباس، سقسي علينا حنا شكون ومن بعد روحي هضري، روحي سقسي. انا جدي الله يرحمه مات شهيد الله يرحمه ويوسع عليه. جدي تاع بويا مات شهيد على البلاد، ها. وجدي تاع ماما مات مجاهد عمري. الا ما تعرفيش la poudrière روحي سقسي على la poudrière في بني صاف عمري. هو اللي طرطقها، كان يصنع المينات حبيبتي. يعني باش نحلبك عمري ونخبرك انا جدي شكون كان يدير المينات، بومبا اللي طرطق لك في داركم ان شاء الله، هذه كان يديرها جدي، هذيك البومبا، وطرطق la poudrière وعلق القور وقطع لهم اللي قلنا، علقهم وقطع لهم اللي قلنا حبيبتي. جدي كان numéro 1 recherché، يحوسوا عليه القور باش يقتلوه. صح حبيبتي، رجاله حبيبتي الجزائريين، الجزائريين رجال اختي. شو حاسبه؟ راكي حاسبه الخرده كيما بوك انتيا اللي تدخلي وتعايريني؟ علقهم قاوري، علقه في بلاده حبيبتي. جدك مشاهد غلط حبيبتي، انا كنت قال لك غلط. علقهم اختي، سقسي عمري، سقسي ورواحي قابليني حبيبتي، سقسي ورواحي قابليني. تجي عليا لرفت الاعلام عمري، واحد مات على هاد البلاد، تجي عليا حبيبتي. حنا ما بعناش للبلاد حبيبتي، حنا ماشي حركة، حنا ما نقارعوش l'euro حدا la BADR. كي تدخل الخلصة تاع l'euro نجمعوا حدا la BADR la banque ونقارعوا l'euro باش نصرفوه ونوكلوا عائلاتنا حبيبتي. روحي حوسي على جدك اللي كان يدي l'euro باعها حبيبتي، راه بحركة بزاف هنا اختي، ما نحكيلكش يقول لك حنا واه بعناها، حنا ما نبيعوهاش حبيبتي. جدي كلاه الدود الله يرحمه عمري، جدي كلاه الدود parce que راه شوفي هذيك البلاد جابوها الرجال، جابوها الرجال، والله يرحم شهدائنا حبيبتي، والله يرحم موتانا ان شاء الله. بصح مات عليها جدي باش تقعدي كيما انت صاري التراعيه راكي عايشه فيها. تغيد على بيتي والله لا تغيد، اقسم بالله غير تغيد. كي تشوفوا ناس كيما صاريتا، كي شغل والديكم وجدودكم ماتوا على بلاد باش وحده كيما صاريتا تعاير وتشتم البلاد، كي شغل grave والله غير grave، والله العظيم غير grave. روحوا الله يجيب لكم مصيبة نتوما هادو الناس اللي ما تبغوش بلادكم. انا نموت عليها، نموت عليها اختي، ونزيد باش نكريفيك اختي. انا كاع ماشي معاكم، نتوما الناس في طريق وانا في طريق، انا وحدي اختي. انايا تحية بلادي، شوفي تحية جدودي، وتحية الرجال اللي جابوا البلاد، وتحيا الرجال اللي مازالهم في الحياة، وتحيا النساء الفحلات الاحرار وين ما كانوا. حبيبتي نزيد نقول لك عمري باش نزيد نكري فيك، انا خاطيني اختي، انا نقول شكاين في خاطري، انا حد ما راه يوكل فيا. تحيا الرايس تبون، نموت عليه حبيبتي، زيدي كريفي طيحي تغاشي. تحيا العسكر اللي راه حامي البلاد، parce que كوما العسكر كنتوما كون راكم حريره، يا راكم بصح نتوما تبغوا راهي شادتكم فرنسا دروك، تبغوا على بالي بلي تبغوا. تحيا بلادنا وين ما نروحوا، تحيا بلادنا اختي. نتوما اللي ما تبغوش بلادكم، انا اختي نبغي بلادي، انا نموت على بلادي، وموتي موتي موتي والطرد كي اختي غير بشوية عليك. انا قلت لك راكي حدايا parce que على بالي في هذا اللحظة راهي تبغي تخرج لك الحرارة، صارت الحرارة راهي تخرج من الراس. كون راكي حدايا بهادي في الراس كيما نفشك، شو تخرج لك هذيك الحرارة اللي منها تخرج لك حبيبتي. تحية بلادنا اختي، تحية بلادنا، تحية. كاين بزاف كيما كيفك صاريتا ما يسواوش، كاين بزاف، كاين بزاف عزيزتي كيفك، كاين بزاف اختي. الله غالب، c'est comme ça، c'est comme ça اختي، c'est comme ça. مسكين تبون ديالكم حتى الخلصة، وكاين ناس ما تستاهلش، والله كاين ناس ما تستاهل. عطشتني. ها والله على ما بينا. عيط راجلي commander، مانيش قادرة نطيب الحموان، خدمت بزاف اليوم، ني قاعد نهار وانا نقضي. نجمع من على ما حاجة باردة، تعرفوا كي تفوت على القلب. ماما شا تاكلي؟ شا تاكلي؟ شا تبغي؟ بيتزا، كيباب، تاكوس؟ شرا في خاطرك؟ بيتزا، كيباب، تاكوس، كاين كلش. يمينة تعشيتي؟ اروحي منا، ما راش يبان الباب. ارواحي ماكي قد ما كطاشو. الو راهي حيه ولا رقدت الاخرى؟ شنو نجيب لك؟ ها قولي يا هادي portable راه بعيد. شنو نجيب لك؟ شنو تاكلي؟ oui صح. وبنتك شنو تاكل؟ شنو تبغي؟ بيتزا كي دايرة؟ ها؟ مركز كاينه بيتزا تاع مركز، انا نعيط لعمكم. الو راك في livraison ولا صح؟ كي تلاخر عاود عيط لي هنايا باش نباسي la commande. راني دايرة به ال live. صح دوك نسلك بالقرب. فورني على راجلك، راجلي اختي، راجلك انت، باين فورني على راجلك انت، ما نخدمش على الرجال انايا. ومن بعد الا فورنيت على راجلي. ام اسراء جبتيها في الحرام انت، ما عندكش. ما عندكش الاخر، ما عندكش بوها فرخه، بنتك فرخه، قولي الا بنتك فرخه ديك حاجة واحدة اخرى. انا عندي عندهم بوهم باين. هالي راح نبدا. Bon de كباب ماما complet، تبغي كباب complet genre فيه سلاطه et tout، فيه سلاطه complet، فيه سلاطه. شو la sauce؟ صوص. Moi j'ai donné le tablette à Cyril. Hein؟ Moi j'ai donné la tablette à Cyril. صح، sauce algérienne. Kaya. Et tunisienne. Kaya. Na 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 na. Sauce mayo. Alors, pizza, viande hachée. هنا mon beau-père. Pizza margarita. Pizza merguez. Maman, est-ce que je peux voir ça? Il n'y en a plus. Oh. Parce qu'il faut acheter deux. Ah, d'accord. Est-ce que j'achète avec toi, s'il te plaît? Inch'Allah, maman. أنا ma belle-mère. هنا mon beau-père. بناتي وصاحبتي. ماما ما نسيتش. هادي زوجتي حبيبتي نقول لها ماما. زوجتي عزيزتي. Non mais ça c'était ma tablette. Non ça c'était ma tablette. Oui maman. شريت la balançoire عمري ديال 400 euros. Tablette. Donne-lui sa tablette s'il te plaît Kayla. بسلامة كريم. يا عمري ميرسي حبيبتي. من هذوك اللي يلا ما ندير عليهم crazy. Merci عمري t'es un amour. اللي ما نعرفو انت مقابلك. واش كاين هذا؟ كان والو عمري، كان والو ma belle. ريم هبلتي، واه هبلت هبلت. ارا نتصور، وحده قالت لي تصوري، نتصور باش نزيد نكريفي mes jaloux راه بزاف راهم اغوغو. صبروا نتصور. تعالوا تصور كاع بلا tenue بالبور. اختي هاكا باش يموتوا. والله غير تصور، عندك الصح انتيا فكرتيني نتصور. وراي قادومه نتصور بقادومه بهادي. طالعوا هي جاية. Est-ce que je prends une photo avec toi? تصوري معايا؟ Oui. هيا روحي تصوري. Je prends avec Là, moi, j'ai pris une photo avec moi. يا اختي ال support ça y est بدا يبوجي. عندي واحد ال support برادي انا منه. Dans le jardin. Et tu fais une photo, tata? Oui. Vas-y, c'est la tête. هاكا. Ou bien on fait une photo avec nous. هاني تصورت. Hein, tata? ها. On a envie de faire une photo avec vous. C'est moi qui avais vu ça. شو نحطها؟ تيرارارا، تيرارارارا، تيرارارارا، وتيرارارارا. وعلاش يا دنيا. Tu veux monter derrière moi? راح نديرهم كاع ومن بعد نسيليكسيوني اللي شابه. D'accord. D'accord, je l'ai. Non, on est quoi, samedi ou dimanche? On est samedi بنتي. Attends. Samedi, après on est le dimanche. Oui. Tiens, tiens. وكاينه واحد الفوطو شحال شابه شيرات تهبل. Après, je t'ai vu ta père. Ta père, je t'ai vu ça. داك الزين. Allez, on refait avec ميرسي ام ادم، ميرسي عمري، ربي يخليك حبيبه. وعلاش يا دنيا. Allez, on va faire du sauvegarde. Allez, viens. Allez, on va faire comme ça. تيرارارارارا، تيرارارا. شو شا شابه شو. الله غالب من عندهم شابه، الله غالب، الله غالب. Attends, je peux te montrer. عليه وين عليه. Aïe. Oh. Regarde. Oh. تيرارارا. Cyrine, viens, on va jouer au sable. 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 Si, on va jouer au sable, Cyrine. Non, on va pas. Nous, on va jouer au sable. Non. Pourquoi? Parce que je suis moi, papa. Moi aussi, je joue pour Happy. Ah, derrière, tu vas pas, tu vas tomber. Si tu tombes, tu pleures. Maman. ها بنتي. Attention! Elle avait monté. Non. Maman, regarde Kayla, elle a monté sur. Elle a monté dans un lançoir à Cyril. Oui, mais je suis bien obligée pour. هذا دوك نجيك والله ما شفت عمري. On va jouer ensemble, Cyril. تيرارارارا، تيرارارارا، Non, c'est Kayla. Kayla. تيرارارارا، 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 عليكم السلام. ميرسي سام، merci ma belle. Merci حبيبه. نور وين راهي la deuxième tablette؟ با وين راهي؟ هاي داخل؟ هاي سازي prends la deuxième بنتي ودخليهم لداخل. Ah bah t'as vu, t'es coincée là. تيرارا، تيرارا. سلام. هاد الغنية على راي في راسي انا تعجبني. غادي ندير شفار. هكادو شفار، واه شفار عجبوني، عجبني الفلتر تاع الشفار. راح ندير. T'as trop? Trop? Merci ma belle، merci سام. حرقت العشاية تبرادي. وعلاش يا بنتي؟ علاش علاش؟ انا اليوم journée off، كذا عشاء لا والو. صباح درت des sandwichs، ايا وفي الليل قلت لها نكوموندي، c'est mieux. فلاحة جزائرية في فرنسا. Viens, c'est sur celle-là. Salut, bien, Cyril. ميرسي تونس، merci beaucoup. المهم الحباب، انا خليكم من على 10 دقائق ندير معكم ال live، نتعشى معكم ونعاودو ان شاء الله ce soir ان شاء الله باذن الله vers 23 ان شاء الله راح ندير ma première séance épilation تاع laser. Alors راح نديروها ensemble ان شاء الله، وراح نشوفو ce que ça donne. Apparemment مليحه، mais راح نشوفو ce que ça donne ان شاء الله. يعني راح نزيد deux autres lives ان شاء الله. راح ندير live نتعشى معاكم، وراح ندير live واحد اخر ان شاء الله نديرو épilation. يمكن نكوبي ونعاود ندير un autre live parce que راني تيستي في واحد la gamme. ان شاء الله تاني راح ندير nettoyage de peau aussi، mais راح ندير épilation صافي. Nettoyage de peau نخليه غدوه، غير مستحيل نديرها اليوم، ما عنديش كلشي فرح بانعيا. Voilà. Allez, c'est parti. Vas-y, vas-y. Merci Saïd. Attends. تيرارارا. برد الحال البنات، شنقول لكم شنقول لكم، واحد البرد الحال يعجب. كي غاية. Tout doucement كايلا. شغل شكون اللي فيها هذيك اللقطة اللي تغيس، مش عارف كي نقولها لكم، بصح حنا نقولوا نغيسو، جوغ تغيسي انت راكي تشوفي فيهم شنو يديروا، بصح هاك شغل في بلاصة واحدة اخرى كاع. Ça fait mal? شوفي كاسكيس، شوفي كاسكيس. Allez, Cyril. Attends avec moi. Non, tu veux que je te le fasse? Vas-y, monte. تيرارارا. تيرار. انا احب الجزائر، ميرسي. اللي يبغي بلادي نموت عليها انايا. بس هذا تاع اكسيون، هذا لبسه من تحت عمري، هذا لبسه من تحت تاع اكسيون عمري. هذا بقى يدير انا وهي كيف كاع تحت القش. كافية عمري، ما يقولوش كافية. روحي تعلمي ومن بعد روحي عايري سيادك. راكي انا vers Limoges et tout. محلاك من تونس، مرحبا. شتي رفيقة. Il y a des femmes هنا qui m'insultent. Ce sont des Algériens حبيبتي. هاد les femmes, c'est des Algériennes. بنات بلادي يعايروني وبنات بلدان واحد اخرين يشجعوني. سبحانك ربي نحير. تحيا فرنسا. Oui, vive la France. J'ai trouvé le ballon. C'est bon. صاي كملت ميليسا، كملت ma chérie، باقي لي غير هذاك الحشيش اللمه نديرها في des sacs. ايوا وعندي على النعناع، نعناع خاصني نجمع له carrément par terre، نقلع غير الاخر. هاوك النعناع عليه، كتشوفوا راه نعناع، نعناع نعناعي هو اللي بيا. شفتوا هذا كاع نعناع، هذاك كاع نعناع من هي اللي شو قده ما شاء الله تبارك الرحمن. Merci, merci pour elle, merci، ولكن الكمال لله. ميرسي. جات في خاطري نسمعها هاد الغنية. نروح نطلع على صحاب الانستغرام. Bien sûr, vive la France. روحي لفرنسا راني فيها انا. ربي يهديهم اختي، ما عجبش ما يتفرجش. Oui. بغيك تعيلي بدي ان شاء الله ربي يعمر حجرك عمري، ربي يعمر ان شاء الله كل وحده حجرها ان شاء الله يا ربي. Coucou ميمي، الحمد لله وانتيا؟ ما شفتش حبيبتي، انا شوف غير les commentaires شابه، اللي ماشي شابه ديرها bannir. Merci سام. Bon البنات انا نروح ندير دوره في الانستغرام parce que في خاطر نسمع شوية غنى، وهنا ممنوع. اللي بغى يجي مرحبا بيه. channel.rim. نروحو نديرو شوية ambiance، ambiance ambiance مع برد الحرارة هنا وكاع. اللي بغى يجي مرحبا بيه. انا نقول لكم non non حبيبتي، انا نهضر على الناس اللي عايرت حبيبتي، اللي توسوس راني عليه. انا نهضر على الناس حبيبتي، انا ما خلطتش كاع الناس عمري. انا عندي ناس تبغيني. ها هادي pour elle، علاه ما توسوستش؟ كاين بزاف ناس ما توسوس parce que عارفين رواحهم كي دايرين عمري. اللي توسوس راني عليه عزيزتي. وعلاش يا دنيا؟ لا لا ما تبكيش بنتي، ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش. بصح انتي تبغي تنقزي. ها رواحي بنتي، رواحي ماما، ارواح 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 بنتي، واعي بنتي الشابة تاعي، واعي بنتي الشابة تاعي، ارواح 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 بنتي الشابة تاعي، ارواح ارواح الشابة تاعي، ارواحي حبيبتي، ارواحي ماما، ارواحي. كموسي عندي، كموسي غير صغير ولا كموسي غير صغير ولا عندي غير كموسي صغير. مامي بابا هاي تخبر في صاحبة بنت صاحبتي. هاي دات لها كالا عندكم بنت صاحبتي دات لها كالا. Tu t'en fous des gens, je les calcule même pas ma chérie. Elle m'a fait un bisou. Elle m'a fait un bisou là. Elle m'a fait un bisou là. قالت لي أجمل بقرية في العالم. ضحكتيني. Allez les filles، نتلاقوا في الانستغرام. موت عليكم.